الحمد لله الذي أنزل القرآن بعلمه وأنشأ خلق الإنسان من تراب بيده ثم كونه بكلمته واصطفى رسوله إبراهيم عليه السلام بخلته ونادى كليمه موسى صلوات الله عليه فقربه نجيا وكلمه تكليما سبحانه إله واحد أحد صمد قاهر قادر رؤوف رحيم لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريك له في ملكه عدل في قضائه حكيم في فعاله قائم بين خلقه بالقسط ممتن على المؤمنين بفضله بذل لهم الإحسان وزين في قلوبهم الإيمان وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان.